هادشي اللي كاين. هذه انا ندمت اللي ما خديتهاش من عند هذاك. قلت انا هذاك غادي دابا اللي في السرديلات رقاق. رقاق نعزلوهم. خليهم باش ما يتبجبوش. من فوق هذاك الغليظ غادي يدير تحت يصبر. اليوم الاول ان شاء الرحمن في طرفاية. ضايفني الاخ عبد الحق من ساكنة المدينة. وانا البنيت ديالي عبد الناصر. انا شيوة. تقريبا واحد 1000 كيلومتر اللي ضربنا باش وصلنا لطرفاية. مطار الخير والبركة. الله يجيبها سمينة مطعمين بكرامة. والميناء ديال طرفاية. المهم الله جاو الناس اللي حاضرين الحدود بوانتاونا خداو les cartes nationales. المهم اللهم بارك، البلاصة محضيه. ماشي 4 الناس ولا 5 اللي جاو عندنا هنا. القصبة ديال راس عبد الحق. اللهم بارك الى الاسماك. الدراجة ديال راس عبد الحق ان شاء الرحمن الله يجيب سمينه. En panne. الله يجيبها سمينه. الطريسه هذه كانت باستضافه ديال الغيث عبد الحق ناس المدينة اللي استضافني، ونحطها ان شاء الله الرحمن حطت الملكية. المونتاج اللهم بارك. بارك الله على السي ياسين. بارك الله اخويا عبد الحق، تحياتي لك اخويا. امين اخويا، امين. الله يحفظك ليا الرئيس، كنشكرك على الضيافة. الله ودي الله يحفظك ليا اخويا. ما كناش نكونوا خوت بلا ما نمشيو نصيدوا الحوت. خوت بلا حوت. اللهم بارك. خاطر خواطر وخاطر الوالد والوالدة واحسن العشرين في العالم من طرفايا نحييكم. اليلي الله يجيبها سمينه. البارح رئيسنا بيت هذيك 2 الصباح والو، ودابا حنا هنايا جينا نشوفوا هذا المصيد هذا. هذا مكان الحصيلة اللي جاب الله، كاين حوت رقيق بزاف. وأنا تبارك الله الرئيس عبد الحق كان في المستوى. البياسه ديالي، البياسه ديال الرئيس عبد الحق، اللهم بارك. نمشيو القصص. علي هذا البارتي الاولى هذه. تبارك الله على الرئيس عبد الحق، كنت متفوقا. هيا هيا هيا، ناضي ناضي. الله يحفظك. هذا هو الغدا باب الحق. الله يجعل البركة. الله يجعل الحمد لله. بعدا من نعم الله. نشارجيو ال batterie بعدا ونمشيو نبداو نصيد ان شاء الله. ان شاء الله نشوفوا شي مصيد اخر. شي عاوتاني نوريهم الحصيلة الثانية ان شاء الله. ديال الليل ياك، ديال الليالي. دابا ديال ال partie الاولى، ديال الحصيلة الاولى. Première partie. ان شاء الله. الطعيمه اللهم بارك. خلقة السردين. هو السردين. ما لقيناش الطعم، لقينا غير السردين اللي كاين هنايا، بغينا نصيدو البيوضه ما لقيناهاش. نديبانيو بالسردين بعدا. ويجعل الله خيره. السردين تبارك الله موجود. الحوات خصو يقضي باللي كاين، يصيد بالسردين، يصيد بالطعام، يصيد. المهم هو يصيد وما يخلاش على البلاد. دير السبب والكمال على الله. هذا ما كان. مازال راه البلاد راه مزيان اخويا. لا وكانت ناقصه. بلاد الحوت هذه الحمد لله. ان شاء الله بالتمشيات الله يجعل البركة. واش كاع ما ها؟ اش غيدور المسؤولين؟ صديق ولا مالك، انا راه ما قبل ما نرش يلا دخلت باغي نرش، درت الاولانية وتبان لي البايره خرجت من شريت الحجر من ثابتة، خرجت من ثابتة. حنا دابا حيت جينا الوقيته اللي وصلنا déjà المبدا كيخوى، باقي كاع ما بدينا نربطو. حنا ما بدينا تعطلنا مني سكت لينا الموتور، خسر لينا الموتور. راه من 9 الصباح لدابا راه عرفت شنو هو، راه ساعة ونص اللي مشات لينا. راه ديك الساعة ونص كون جينا صيدنا قدر الله ما شاء فعل. راه فيها شوية ديال الصيد، ساعة ونص راه ما ساهلش. علاش قلت لك انا ديك البلاد كنت كنمشي نجري بحال الشكل ديالها، كنصيد نص عمره دخول ديال الماء، والله لا شفتي الحوت. كان درادمه والله لا شفتي الحوت. تيوصل الماء فين؟ توصل الماء الربيعه، كاين واحد الحجر انت غادي تشوف منه، غادي يبان لك تشوف هذاك الحجر الاخر يبان لك الربيعه. ملي كيوصل الماء لهذاك الربيعه اللي في هذاك الحجر كيوصل لهذاك ال niveau، غير كيوصل كتطلق هذيك الريحة ديال الربيعه في الماء، عاد كيصوني l'alarme ديال الحوت باش يخرج ياكل. وبلا رشان كتلوحها بحال شي هاد الصيده اللي درت مازال راه الصيده بحالو السردين بحالو بحالو تماما. شكامتها ماشي بشكامتها، لا كتبعد على الشكامه كتبعد كطيح. هذه طعمها ثانية، هذه طعمها، هذه طعمها ما كاينش العادة بالرق الرق بحالك. هذه اللي باغي دير حاصله في النار. ها؟ حاصله في النار. حاصله في السناره بقات. بقات فيها واش ندير لها خويا؟ حتى وحده نفس البلان نيت هنايا صارطه. بصح. عندنا 16 كبير. وقال في داك الشيء ان شاء الله خير. قال لك واش صيدتي؟ قال لي اه. قال لي واش تهليتي في الحوت؟ قال لي لا. قال لي ما صيدتيش. سالينا. فهمتي؟ فهمت خصك تهلا في الحوت. ما تهليتيش فيه. بحال ما صيدتيش. ما صيدتيش. قال لي واش صيدتي؟ قال لي اه. قال لي واش تهليتي في الحوت؟ قال لي لا. قال لي ما صيدتيش. فعلا. هذا الشيء تعلمنا من الرياصه ديال المون الاولين. الاصل. تبارك منهم الله اللي كبر منا شوية بحال السي عبد اللطيف نزيه بوعلال والناس القدام. تبارك الله، ذيك راه حريفيه. بزاف ديال الحواته اللي كانوا تيقول لك منهم باب شعيب الهراوي، منهم بزاف السميات اللي ما تنعقلوش عليهم حنا دابا، منهم الرئيس عيسى سرادلي، اول سرادلي عندنا في مدينة قديمة، با اسمه محمد فكر لي سميتو، المصراطي. صراطي. الدماغ عامر باش نبقى نتفكر كاع السميات. وهي راه شحال ما نقدرش. شحال قدك. هو زوينين، الناس اللي تيبغيو الخير للناس. راك الشيخ عبد اللطيف البارح تعيط لينا وسولنا. الله يا ورينا المصايد من لها. لا سلكي. ما عندناش la glace الخوت، حنا تنديروا الحوت تقنيات تقليدية ديال الحواته. المهم الحوت كيبقى مزيان وصافي. ونضربوه شوية على الشمس. نتوكلوا على الله، نديروا الحلقة الثانيه، deuxième partie ان شاء الله في العشيه. ان شاء الله، سير على الله، deuxième série. الله يسخر. كتخضع عليا بالتوثيق السياسي. وضروري اخويا، ضروري. كلشي على التوثيق. الله يحفظك اخويا، وضروري ما كانش توثيق راه ما كاين والو. تخرج من ذاك الروتين ديال راك جايب غير تصيد. ضروري كتنوع. شوية هاك وشوية هاك، وتقرب المعلومة للمتلقي كيف كيقولوا يستافد. اللهم بارك. غتصيد حتى ديك 12 تمايا، يبدا يدور الميتم غادي لما ديك التكريطه اللي بدا يعكز الحوت، بقاش بغا ياكل. ديك الساعة اش دير؟ هذا هو الرويض اخويا، تقلص لعندك وتقلص وتعاد مع راسك تنوض. ديك الساعة تنوض في الصباح، راه كنوض غادي بحال 7 الصباح، دير ليهم الحوت، دير ليهم. ها هو انا كيقول لي الله اعلم. انا غادي كان عندي داكشي موجود، انا كون ما بغيتش نحيد عليا دابا السدين والله وراني دابا نهبط نتبخشش، واخا ما عنديش الدروعه كندير شاد هاد المصايب هذا نصيدو فيه. انا راه والله ما نكذب عليك، انا لقيت كندير ندخل هذاك نهضر انا دابا خاصها كل ما كاين، ما غنضربوش تماره من البداية. كاين الحياة حنا ساهله شوية نديرو العادة، الحياة ساهله خاصها ساهله. الشهر بالنهار. ضروري تجي تشرب فيهم بالليل. كاينه la touche. بربر بربر اوليدي. تر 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 تر. بربر بربر. اتاي على الفاخر راه غادي كيتساخر. واو واو. شر. الله يا ولدك تطيبك اللي طريني. والله. انا غنبقاو تسناو فيك انت تطيب. واسي.